السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يسعد مساكن أو صباحكن. فلوقنا اليوم ولادة سلفتي وأخيرا، وطبعا كالعادة ببلش فيديوتي بالسيارة. فالطريق المشفى كان طويل بصراحة، بس الطريق كان بجنن وبياخد العقل بصراحة. أنا كتير كتير صورت، وهالفيديو كتير رح يكون طريق على مشفى. بصراحة أنا كتير عجبني. ولا نوصل على مشفى ونحكي، خليكم مع الطرقات. Sorry ass DJ. You can get some. فهون وصلنا على مشفى وكنا منتظرين، وانتظار كالعادة بتعرفوا انه صعب وعم ننتظر. فهون وصلنا الخبر ان سلفتي ولدت وجابتنا بنوتة كتير كتير حلوة. فهون سلفي مبسوط ومتلبك، عم يروح عن راسي وعم يرجع متوتر كتير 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 ومبسوط نفس الوقت. نقول له ان شاء الله الف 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 مبروك، ويكبر بعزك ودلالك ونشوفها عروس يا رب. هون وصلت بنوتتنا الحلوة، وسلفتي طلعت بخير وسلامة، إن شاء الله الحمد لله على سلامته، وإن شاء الله ألف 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 مبروك لسلفتي ولسلفي كمان. وهلا هيك عم نرجع على البيت. أنا رجعت لأن أخت سلفتي ضلت عند سلفتي، فأنا رجعت على البيت. والله كثير مبسوطين بصراحة، الحمد لله قامت بخير وسلامة. لا تواخذوني صوت ابني موجود بس بتعرفوا. فهون خلصت فيديوهاتنا، ونقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. لا تنسوا الاشتراك والتعليق واللايك، بتشوفكم بالخير.